السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي متابعي هذا اللايف المباشر من مدينة بني مزار اليوم 3 شهر 8 2024. كما شفتوا الإخوان ديالنا يعني في العنوان ديال اللايف أن هناك يعني الموقف ديالنا تجاه الوقفة الاحتجاجية اللي دارت أمام المستشفى الجهوي لمدينة بني مزار وعملية المنع للمعتة السلطة المحلية للمناضلين شرفاء باش يعبروا على أن هناك كاين مشاكل داخل المستشفى، كاين بزاف ديال الحوايج اللي ممكن المواطن كيعبر عليها الجهات المعنية باش تاخذ يعني الأمور كما هي. كما لاحظتوا في العنوان إخواني أخواتي متابعي هذا اللايف مباشرة، كما تشاهدون كنا يعني في دوار أيت بوحديد قيادة أيت تنليل إقليم الزلال اللي مشينا تحركنا فيها بإذن الله، وشلنا بعض الحوايج تما اللي هما كاينين موجودين. وكنشكر الاخوان ديالنا اللي تابعونا عبر اللايف واللي تجاوبوا معنا واللي تواصلوا معنا. كنشكر الجهات المعنيه، الجهات المسؤوله ايضا اللي تواصلوا معنا، كنشكرهم بزاف لان هناك اشياء اللي غادي توقع ان شاء الله ايجابيه داخل هذا الدوار ايت بوحدي اللي هو يعني من المنطقه الجبليه وهي بعيده على بمنات بحوالي 50 كيلومتر، ولكن هذه المنطقه كتواجد داخل الجبال، ساكنه الجبال. يعني لما كتوصل لواحد الطريق اللي كتدي قياده ايتينيو كتهود واحد المسافه ديال 12 كيلومتر او اكثر عن تبيس حتى تتوصل لهذاك الدوار في قاع الجبل، بين واحد الجبل اللي هو يعني كيعاني هذوك الساكنه على حسب الشتاء والبحر. لاحظت ان هناك بعدا اصلا لقينا الدراري راه كلشي شفتوا هذاك الشيء في اللايف، شفتوا بان الاطفال الصغار كيلعبوا في واحد الارضيه صغيره، يعني ماشي عندها واحد المسافه كبيره كيلعبوا الكره وداك الشيء باش يعني يفرغوا على داك المشاكل ديالهم الدراري اللي ما لقاوش لا راه الاطفال ولا اللي علموهم شي حوايج اخرين. ففي المساله هي اللي هي اشرنا لها. ثانيا هناك يعني المستوصف اللي هو ما كاينش تما اصلا المستوصف، وهذه حاله مرضيه اللي لقيناها مباشره يا اخواني. واحد السيد راه توفى الله يوالي رحمه الله البارح، انا مشيت عنده هذيك الساعه للدار عنده، ما بغيتش انا ناخذ ما عنده شي لقطات ولا شي حاجه اعتبارا لنفسيه الابناء ديالو الى غير ذلك. واحد الحاله يرثى لها، وهما ملي سولنا الابناء ديالهم وقلنا لهم اخوان علاش ما بديتو السبيطار، قال لك فينا هي لومبيلونس، ما كايناش لومبيلونس، وقال لك لومبيلونس كاين في الجامعه والجامعه بعيده عليهم وعايشين واحد الحاله زعما كارثيه الصراحه. مادام خص تكون لهم امبولانس في هذيك المنطقه، اي واحد تعرض لشي مشكله الا يلقى لومبيلونس قدامه ما كايناش، والضر مساكن كيحاولوا بالوسائل التقليديه مع الاب ديالهم، ولكن الله سبحانه وتعالى باغي الروح ديالو. ومات البارح يوم الجمعه ميقات جويه تقريبا على 11 ديال الصباح، توفى الله يولي رحمه الله. وكنا حاضرين ديك الساعه قبل ما يتوفى، كنا في الخميس ودخلنا وشفنا واحد الحاله داك السيد مسكين وكيعاودوا عليه كل رجل مزيان الله يرحمه الله يولي برحمه الله. ولكن المسؤوليه فين كترجع للجهات المعنيه، لان هذه المناطق اللي ما كتلقاش عندهم سيارات اسعاف وكيكونوا في واحد المناطق جبليه نائيه بعيده بزاف، وكتلقاو صاحب من عادنا هاد لومبيلونس اللي ما كايناش، اذا كيحكموا على هاد الناس من الموت البطيء. تخيلوا معايا الاخوان ديالنا هاد الناس هادو واحد فيهم تعرض لواحد النساء ديال العقرب ولا الفعا ولا غير ذلك، كي غادي يديروا؟ وهي لومبيلونس اصلا ما كايناش، ولومبيلونس كما على حسب الصراحه ديالهم كاينه في الجامعه والجامعه بعيده، وباش غادي يعيطوا عليها قال لك ما كتبغيش تجيهم. يعني اشنو يعني المساله خطيره جدا، والواجب على ان الجهات المعنيه والسيد عامل اقليم الزلال والجهات المعنيه باش يجيبوا واحد لومبيلونس هذيك المنطقه ديال باش تكون قريبه، في حاله اذا تعرض شي واحد لاي مشكله ولا تعرض لشي حاجه يكون بعداك سيارات الاسعاف كاينه قدامها، والاخوان تما مستعدين بالتضحيه للناس اللي غادي يسوقوها ويتكلفوا بها ويعني وراعوا هاد لومبيلونس. اذا وزيد اضافه على هذا هناك التعليم، المدرسه اللي تيقول لك بعيده
ولما كتجي الشتاء كيكون عائق باش يمشيو يلتحقوا التلاميذ للمدرسه، لان تيكون الثلوج الى غير ذلك في هذيك المنطقه ديال الزلال، خاصه في الدوار ايت بوحدي قياده ايت التلميذ في الزلال. اذا هذه الامور اللي ناقشنا فيها الاخوه ديالنا وشفتوا اللايف مباشره وشفتوا كل المساله اللي طرقنا لها. الشبكه الوطنيه للحقوق الانسانيه تتحرك لهذه المناطق باش توصل الصوت ديال هاد الناس الساكنه ديال الجبال الى الجهات المعنيه. لهذا هذا هو الدور ديالنا كشبكه وطنيه وكجريده صوت اطلس اللي كتخدم على المصداقيه وعلى الشرف وعلى يعني كتمنى باش تنال الشكر ديال المواطن، هما اللي غادي يقولوا واش حنا مزيانين ولا خايبين. اذا مساله عادي اخواننا باش نقول لكم لان لابد هادشي رغم ان كل اللي كنخدموا ولا نديروا اي امور لابد ما غنلقاو انتقادات ولا نلقاو الاعداء تلقاو بزاف ديال الحوايج، ولكن الحمد لله ملي كتكون واحد الانسان القوه الشخصيه ديالو قويه وكتكون عنده واحد الضمير حي وتيكون امن بالله سبحانه وتعالى بانه كيخدم من اجل الله، فهو الانسان ما كيبقاش كيدير للمواطنين. لهذا باش نقول لكم انا لا يهمني المظهر او اللبس او لا غير ذلك، امور عندي عاديه. علاش؟ لانني انا الداخل ديالي عندي قناعه مع الله سبحانه وتعالى، لان ما كنطلبش المقابل من الدوله ولا كنقلب شي حاجه اللي ممكن انا باش غادي ندير عليهم العبه ولا لا. اذا حسن انور غيبقى داك الانسان عادي متوسط متواضع امام الله وامام المواطنين. وانا راه اشاره لاي مواطن كيعيط عليا، ولكن يكون في اطار القانون واطار ما هو له ما يؤكد على انه مظلوم، فانا اكون ان شاء الله على في اطار ما هو كما قلنا لكم قانون. اذا اخوان ديالنا هذا كما قلنا لكم بغينا نعطيكم خلاصه ديال الزياره ديال دوار ايت بوحدي اللي كنطلبوا من الجهات المعنيه، يعني خاصه السيد عامل اقليم الزلال، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى باش يستجيب لهذا النداء ويرسل لجان ويشوف هذا الشيء اللي قلنا هو صحيح ولا خطا، ويفحصوا هذه المنطقه ويشوفوا الطريقه هذيك الطريق اللي هي مهمه اللي كتوصل لهذيك الدوار، انه طريق بيست يعني كلها خايبه وما عندهاش زعما شي يقول باش غادي الواحد يمشي يجي بامبيونس اخرى ولا كذا. هو اونس ضروري الا جات ضروري يعني اصحاب الساكنه غادي يتكلم، ولكن باش تجي امبيونس من جماعه اخرى وكذا باش غيجي في هذيك البيست كيقولوا انه تنظنوا ما غاديش يقدوا على هذيك البيست. اذا تيقول لك راه ما تيحكوا لك الا ظفرك، المنطقه هما اللي قادين على هذا الشيء. اذا هاد الامور اللي غادي كما قلنا لكم الطريق اللي هي غير صالحه، يعني هي راه ديجا ديريكت غادي تفوت على داك الدوار وغادي تمشي حتى للجماعه. اذا الا كانت الطريق مصلوحه وكانت فيها مزيان غادي تساعد اولا حتى الاخوان الناس الساكنه ديال هذيك المنطقه الا بغيت تسوقوا ولا بغى شي حاجه غادي تلقى حتى داك النقل المزدوج غادي تشجع باش غادي يوصل لهم لهذيك المنطقه، وغادي في نفس الوقت تفك العزله يعني على هاد المواطنين وتخليهم انهم مواطنين فعلا كيعيشوا المواطنه ديالهم داخل هذه المنطقه ديالهم، وكتحد من الهجره ديال الشباب الى المدينه. اذا هذه المنطقه راه كلها ما عندها حتى شي حاجه علاش كتعود الا الله سبحانه وتعالى، والابناء ديالهم تيخرجوا على المنطقه كيمشيو شي تيخدم حتى بالناس شي تيمشي يسوق بلايص اخرين وكيجيو كيرسلوا لوالديهم باش يعيشوا في هذيك المنطقه اللي هي صعبه العيش. اذا اخواني اخواتي، اول حاجه كنشكر الشيخ المنطقه ديال دوار ايت بوحدي السي بوليام، شكرا له على حسن الضيافه ديالو، شكرا الوالد ديالو السي الذهبي والاخ سيدي محمد، نشكركم على الضيافه وحسن الضيافه والاستقبال والمبيت الى غير ذلك بهذه المنطقه الجبليه، لان احنا تواصلنا كما شفتوا مع المواطنين ووصلنا الرساله كما هي الى الجهات المعنيه يعني. ولهذا كنتمنى من الله سبحانه وتعالى اخواني اخواتي متابعي الشبكه الوطنيه للانسان ومتابعي جريده صوت اطلس باش تعرفوا بان هناك ثقه قويه في هذا الاطار وفي الجريده، لانها هي دائما تتحاول باش توصل صوت المظلومين الى الجهات المعنيه. لهذا كنتمنى من الله سبحانه وتعالى باش تكونوا بخير وعلى خير، وتكون الشبكه الوطنيه للانسان راها الاشارات الطبقه الكادحه طبقه المستضعفه الحقوق الى غير ذلك. اذا اخواني اخواتي متابعي اللايف المباشر اليوم كما قلنا اليوم 13/2/2024 انا كما شفتوا في العنوان ديالنا كركزنا على الجبل لان الجبل في هذا الوقت عايش واحد الازمات قويه ماديا ومعنويا ونفسانيا، وخاصه هناك يعني كما شفتوا ملاحظتوا في هذه المنطقه خاصهم ملعب ديال كره القدم ضروري خاصهم ملعب. وهذه رساله للسيد عامل اقليم الزلال والجمعيات الحقوقيه او الجمعيات الجمعيه المؤتمنه يجيدوا يديروا قوافل هذه المنطقه ويطلعوا على هذه المنطقه يفرحوا هذه الساكنه، لان ما عمرهم
ما جاتهم شي قافله طبيه، وعمرهم ما جاتهم شي قافله يعني كتعلق بقطاع الصحه. يعني هاد الناس معزولين، وحتى من الحالات ديال الزلزال اللي هو وقع ضروا هذه المنطقه يعني بهذه الازمه ديال هذا الزلزال، ولكن حتى شي مسؤول كما قالوا ما جاهم ولا سول فيهم ولا قالوا اشنو هما اللي خاصكم. حتى شي واحد ما سول فيهم. هذا على حسب لسان تصريحات الشباب اللي شفتوا في اللايف اللي درنا مباشره من عين مكان. اذا اخواني اخواتي، المنطقه ديال دوار ايت بوحدي سواء هي سواء اي منطقه في الجيل اللي غادي نزورها ان شاء الله باش نوصلوا هذا الصوت للجهات المعنيه. كنتمنى الجهات المعنيه والجهات المعنيه يعني وهي السيد عامل اقليم ازيلال باش تكون عنده واحد الالتفاته قويه لهذه المنطقه. واولا كنشكر بان هناك كان اتصال مباشره للسيد الشيخ القبيله اللي كنسولوا عن المسافه اللي بينه وبين المدرسه وسولوا على الطريق، وانا حاضر. يعني هذه بادره جيده لان الصوت وصل باذن الله، وصل للمسؤولين، وهذا شكر من الله سبحانه وتعالى. وثقت بالامانه العامه الشبكه الوطنيه، وثقت بجريده صوت الاطلس، لان يعني مباشره يعني كما تلقى السيد الشيخ القبيله وكنسمع صوت لانه دار هوت بارلور، وتصنت لان فعلا كيسولوه على الطريق وسولوه على المسافه ديال المدرسه الى غير ذلك. فهذه المساله كنعتبرها يعني بدايه ان شاء الله انطلاقه باش تفك هذه العزله على هذه المنطقه الجبليه. اخواني اخواتي متابعي هذا اللايف المباشره على جريده صوت الاطلس والشبكه الوطنيه لحقوق الانسان، كنتمنى الجميع اي واحد يعرف هذا الاسم يدعي معنا من الله سبحانه وتعالى باش نوفقوا، لان ما كنسعوش الى الماديات بقدر ما نسعوا الى ان رضا الله سبحانه وتعالى ورضا الطبقه الكادحه. اذا اخواني اخواتي كما تتابعون ايضا مباشره المواطنين الذين يحاولون ان يعتقدون اسم حسن انور، فاقول لكم الله يهديكم، الله يجعل ربي يوفقكم الخير اللي غادي تشوفوا شي حاجه لمصلحه ديال الوطن ومصلحه المواطنين ومصلحه كل ما هو يتعلق بالوطن، لان الوطن في حاجه الى شرفاء حقوقيين ونزهاء اللي كيضحوا من مال ومن خاص وكيضحوا بزاف ديال الحوايج من اجل باش نرجعوا رد الاعتبار كرامه المواطن. اذا انتقدتوا الشرفاء الحقوقيين وكنتوا لهم عصا يعني في الطريق ديالهم، اذا انتم ماشي وقفتوا لهذاك الحقوقي، وانما وقفتوا لعدد كبير من المواطنين اللي كيطالبوا المساعده وكيطالبوا الدعم من هذه الاطارات الحقوقيه. حنا من الاخوان انا نعود دابا الوقفه الاحتجاجيه امام المستشفى الجهوي ديال الملال اللي اتضامن ضمان كل الشبكه الوطنيه للقتال مع المواطنين الذين احتجوا امام هذا المستشفى. هذا الشبكه الوطنيه كنقول لكم تضامن معكم، وكاعتذر لان كما قلت لكم كان التواجد ديالنا دوار ايت بوحدي قياده ايت لاقليم الزلال وما تواجدناش، يعني كنا حنا كشبكه موجودين تما من اجل صوت هذه السكينه الى الجهات الماليه. اذا نحن رغم ان احنا عدم تواجدنا فاحنا قلوبنا كانت معكم ايها المواطنين ايها المتضررين، لان هناك لاحظنا بزاف ديال الملاحظات داخل هذا المستشفى، وقد ركزنا اصلا على الرشوه الى غير ذلك، فكان بمكان. ونحن الان في يعني كما نقول نحن الان في جلسه مع السيد المندوب الاقليمي السابق والمدير الجهوي للمستشفى السابق ان شاء الله نهار 16 شهور 2024، لان حنا درنا شكايات في هذه الامور وهما داروا لنا شكايات، وحنا كما كيشوفوا اخوان الشبكه الوطنيه ماشي هو الشبكه الوطنيه كتشوفوها في الشارع كتغوات ودير لاباس لا اخوان ديالنا. نحن كنخدموا بالقلم كما كنقولوا، كنخدموا بالستيلو، يعني كنديروا شكايات داكشي اللي كنعانيو كنديروا بالستيلو الجهات المعنيه، ما كنحاولوش ناخذوا لافتات ولا غوات ولا شي حاجه، وانما حنا كناخذوا بالستيلو. فعلا قلنا شكايات ضد المندوب السابق اللي كان في المستشفى الجهوي بني ملال، وتم الاستدعاء ديالو ولا غير ذلك، والانتقال الاقليمي قام تنديروا شكايات، ونحن ايضا هما قاموا بشكايات ضد واحد المنشورات التي اتهموني ان هناك ادعي انه رشوه الى غير ذلك، وهذه الدعوى هما ديالهم تقبلات، ولكن ديالنا حنا كان هناك تماطل ما عرفناش الاسباب علاش الشبكه الوطنيه كتعطي حجاج دامغه ويتم صياغتها ضدنا. ولكن هذا بنقول حنا راه ما كنخافوا الا من الله سبحانه وتعالى، ورخ ما يديروا اي حاجه فنحن سنواصل النضال ونواصل الكفاح من اجل الله سبحانه وتعالى. فالمواطنين كان معنا ما كانش معنا ما عندناش مشكل حنا، فمادام خدينا هذا الطريق في اطار النضال والتضحيه والمصداقيه لوجه الله فنحن لا ننتظر شكورا الا الله سبحانه وتعالى. شكرنا الواحد مرحبا به، ما شكرنا مرحبا به. نحن هذه الامانه اللي كتبنا كاسم الشبكه الوطنيه وكجريده اعلاميه غادي نديروا داك الشيء اللي علينا وما خايفين الا من الله سبحانه وتعالى، رغم ان هناك
رفعنا ما يؤكد على هناك رشوه مقابل كذا وتصريح لعون سلطه الى ان النيابه كيفت بالطريقه اللي كذا، والمحضر اللي دار بطريقه اخرى راه هو حنا درنا شكايه ضد المحضر الى غير ذلك. وكنتمنى في الجلسه باذن الله ديال نهار 16 تشعود 2024 اللي بغى يحضر في المرحله باش يسمع الصوت ديال الشبكه الوطنيه للحقوق الانسان ضد الشكايه اللي وقع المندوب الجهوي للشبكه الوطنيه، باش ما تقولوش ان الشبكه الوطنيه للحقوق الانسان عندها اسم على مسمى ما كتخدم ما كتحرك. حنا كنخدموا الاخوان ديالنا كنخدموا بالستيلو والورق، لان هنا اللي بغى يعرفنا حنا واش خدامين يجي يتواصل ان شاء الله نهار 16 تشعود 2016 اللي عندنا الجلسه في المحكمه الابتدائيه بالنار، الجلسه رقم 3 يعني قاعه رقم 3. فمرحبا بكم باش تعرفوا وتتبعوا وتشوفوا حتى الطريقه باش كنتعاملوا حنا كامين عام غنوقفوا امام القضاء، غتعرفوا باننا نحن هنا نتواجد من اجل ان نكون حاضرين. فنحن ما كنخافوا الا من الله سبحانه وتعالى، ماشي وقفه ان حنا كنوقفوا قدام القاضي خايفين من لا، بالعكس حنا افتخار لنا. شتي لو كان عندنا سجن يكون عندنا اي حاجه فانا افتخر لانني علاش لكوني لست نصاب وليس مستنزق ولا اي حاجه ولا شي وقف على شيكات ولا اغتصاب، فمادام انا واقف امام رئيس الجلسه من اجل باش رد الاعتبار الكرامه ديال المواطن المغربي خاصه من الذي يعني فيما يتعلق بالمستشفى الجهوي والى غير ذلك من خروقات التجاوز اللي كتوقع، فانا افتخر. اذا تضامن كلي مع الاخوان ديالنا اللي وقفوا، تضامن مع الاسر ضحايا اللي هما ماتوا الاباء ديالهم في المستشفى الجهوي، تضامن كلي. كنتمنى من السلطه المحليه باش ما تبقاش تمنع هذه الوقفات، يخليوا الساكنه تعبر على انه هذا الشيء اللي كيضرهم، لان بزاف هذا الشيء لان كثر بزاف. وانتم الاخوان الناس السلطه المحليه لان انتم طالعوا على هذا كتعرفوا بان حتى من حراس الامن الخاص دايرين ما بغاو في المواطنين. لا هضرتي كيتهموك بزاف ديال الحوايج، عرقله موظف اثناء عمله، لا ديما هما كيخص يكون عندهم الحق، اما ذاك المواطن ما عمره ما غادي يكون الحق. اذا المواطن اللي جاي يعبر على هذه المسائل كان على السلطه المحليه يعني تنظم لهم هذه المسائل ويعبروا تلقائيا، ولا في حاله لا خرجوا عن السياق اللي هما الاهداف اللي ممكن تدخل عندها الحق السلطه تدخل بالطريقه اللي هي كتوالم، سواء بالعصا سواء بالتفرقه اي حاجه. ولكن هنا مادام هاد الاخوان ديال الجمعيات المغربيه للحقوق او الى غير ذلك المواطن او الضحايا ديال هذه الفاجعه جاو كيعبروا على ان هناك تواجد خروقات وتجاوزات، كانوا يشجعوا هذه النقاط ويدخلوها في الخانه ديالتهم، ويعني ويأكدوا على ان ما جاء في التصريحات ديال المواطنين، ويعزوا الملفات ديال اطارات الحقوق في اطار دوله الحق والقانون. الاخوان ديالنا ما نبقاوش نكذبوا على روسنا، ما نبقاوش نبداو نديروا شي حوايج ما كاينينش، وما نبقاوش نديروا هذيك التفرقه. الاخوان خاصه المناضلين الشرفاء ديال الحقوقيين في البلاد من الملال ما تحاولوش تفرقوا بعضياتكم، لان التفرقه هي اللي خلات بزاف ديال الحوايج اللي هي تكون سلبيه داخل بلاد الملال. حاولوا ديروا يديكم في دينا، حاولوا نديروا دينا جميعا، نحاولوا نحيدوا ديك الكراهيه، نحيدوا البغض الى غير ذلك من اجل مصلحه الوطن ومصلحه المواطنين، لان جلاله الملك الله ينصرو ديما تيقول لك انا قريب لكم والاداره قريبه منكم. والدليل على ذلك انتم كتشوفوا يعني السيد وكيل عام محكمه الاستئناف بالدار الرضا اللي اخذ اجراءات كثيره ضد يعني ناس اللي هما عندهم قرار في الدوله. وعلى سبيل المثال هناك مبدع، وهناك رئيس الجهه ديال وجده، وهناك الناصري و الى غير ذلك. فالمساله القضاء ولا الحمد لله حاسم، ولا القضاء خدام خدمته. تنتمنى من القضاء في الجهات النائيه او الجهات اللي هي خاصه تخدم، خاصه هي تحد النيابه العامه محكمه الاستئناف في الدار البيضاء. ولا نساو بين الشكر لرئاسه النيابه العامه في الرباط، لان تبارك الله بان حنا بدك جميع الشكايات اللي كنحطوا الا كتكون واحد الاستجابه ديالها. نحن كنجيو هنا ما كنجيوش باش ندانو ولا كنديروا البوز ولا عندنا شي خلقه قدام لنا، لان هذه الهضره حيدناها وقلنا لكم بان حنا الشبكه الوطنيه لحقوق الانسان ديما كتخدم على اعمال التطوع، وديما كتضحي بمالها الخاص، ديما كتمشي لزيارات المناطق الجبليه باش غادي تشوف ساكنه تما وترفع الصوت ديالهم الجهات المعنيه. ما نبقاوش نكذبوا على روسنا، ما نبقاوش نبداو نجاملوا، ما نبقاوش نديروا البروتوكولات، ما نبقاوش نديروا العراقيل، ما نبقاوش نحطوا حسن انوار واحد الاسم خانه لانه هو مسترزق او لا غير ذلك. اللي عنده شي حاجه ما يؤكد فمرحبا به. فعينا عطيناكم ارقام التليفون، عطيناكم المقر الاخوان، فنحن موجودين من اجل باش ننصروا الحق ومن اجل الطبقه الكادحه. فالشبكه الوطنيه خصنا هذا هو الدور ديالها. كان علينا حنا نمشيو نعسوا نتكاو بسلامه مع عندنا ما ندير، ولكن النفس ديالنا ما خلاتناش، لان ملي كنشوفوا الظلم
كنشوفوا الميز العنصري، كنشوفوا بزاف ديال الحوايج في بعض المسؤولين، فما خلاناش قلبنا باش غنسكتوا. لهذا وجهنا الرساله ديال اول الله سبحانه وتعالى اللي خلقنا، اما المواطنين اللي هما بغاو يديروا عراقيل ولا بغاو يديروا انتخابات ولا بغاو كاين كان مثلا هذا بسيط، مثلا سماره بلوس مدينه السماره، هذا السيد ما عنده معايا حتى شي حاجه، ما كنعرفو ما تعرفني، ما عنده حتى علاقه بيا. يعني انا خديت واحد الزياره لمدينه السماره من اجل باش نرفع المعنويات ديال الاخوان ديالنا تما، ونرد على ذاك الراجل الليلي ونقولوا لي بانها الصحراء بخير، وصورنا التنميه الاجتماعيه والاقتصاديه للمنطقه باش نردوا على الاعداء يعني الامه المغربيه يعني. ولكن هو خدا واحد المسار اخر، ولا تيحاربنا ولا تيحارب السيد الامين العام، وهما تيعرفوا ما تنعرفوا، ما بينه وبينه الا الخير والاحسان، ولا كياخذ السوبر ديالي وديتي يعني على اساس باش يقزم هذيك السمعه ديالو. ولكن هو اشنو كيرجع لانه كيتسمى في خانه المنافقين، الناس اللي ما كيعرفوا معاشرهم ما شافوا هو في السماره نوض بلميلاد وكينوض كيدير مقالات ضد حسن انور، ما عنده حتى علاقه. اذا هناك كان المستقل الاقليمي ديال الشبكه الوطنيه لحقوق الانسان اللي غادي يتحاور معاه، هو اللي عارف المشاكل، هو اللي عارف المشاكل ديال الربيب، وناضوا بعض الساكنه ديال الربيب حتى هما وقاموا بواحد التظاهرات ضد حسن انور. ما فهمتش انا هذه القضيه ديالهم. حنا شرحنا وفهمنا وقلنا لهم بزاف ديال الحوايج. حسن انور جا للسماره من اجل رفع معنويات الصحراويين المغاربه، ومن اجل رساله الى الجهه الثانيه وهي جهه المرتزقه البوليزاريو ومن ناصرهم على ان هناك الاستقرار والامن داخل هذه المنطقه، باش يجينا حنا باش نبخسوا الاعمال ديال السلطات المحليه غير ذاك. انا لان عبد الله قلت انا بصفتي كامين عام الشبكه الوطنيه للاحسان عندي مستقل اقليمي ديالي اللي هو وسط الربيب، وهو عارف المشاكل ديالهم، وهما هاد الناس يتواصلوا مع الربيب بدل حسن انور اللي هما دخلوا في واحد الخانه ديال شوال. ولكن حسن انور ما غاديش شي واحد انا اللي غادي يمشي ضحيه ديال هاد المنافقين، خاصه هاد السماره بلوس. اننا وسمحوا لي انا خرجت على الموضوع لان كما درت في العنوان ان المستشفى الجهوي، ودرت بان هناك ساكنه جبل، واعطيت هذه الاشاره فقط باش نوضح للناس بان حسن انور ما كاينش شي واحد اللي غادي ينتقدو، ما كاينش شي واحد اللي غادي يقول فيه انه خوان ولا شفار ولا اي حاجه. تعرفوا بان حسن انور ديما غادي في الطريق السوي، انسان ربما اي واحد غادي يشوفه في الشارع غادي يشوفه عادي بسرقافه ديال 5 دراهم، سروال ديال 10 دراهم عادي، ما عنديش انا مشكل ديال اللبس ولا غير ذاك. حسن انور تامن بالستيلو بالواقع، اي مسؤول كيفما كان النوع ديالو. انا كنواجهو بالستيلو، ما نواجهوش انا بالغوات ولا نوعيه الاخوان ديالنا في جميع انحاء المغرب باش نوضوا نديروا الالتفات. هذاك كنعتبرها نقطه سلبيه وانهزام. انا اعتبر راسي هذاك الانهزام كان انهزام ما عمره ما يكون. انا كنواجه بالستيلو بالواقع في حاله ما اذا لم يتم تلبيه هذه الامور بالستيلو الواقع، هذيك الساعه كاينه الطرق اللي ممكن نلتجئ لها، وهي التعبير عن الاحتجاج بدعوه الاخوان المناضلين المتعاطفين مع الشبكه الوطنيه، وتسجيل فيديو يوثقوا ورسلوا الاخوان ديالنا لمتعاطفين خارج الوطن، لان من ثم غادي تنطلق وغادي تكون. ولكن لحد الساعه ما عمرنا لقيت شي عراقيل من السلطه المحليه، ما عمرنا لقيت لنا مشاكل الا عرقله اللي هما انا غادي تشوفوها بعد ان شاء الله غادي نشرحوها لكم، وهي ديال المستشفى الجهوي ديال بني ملال. وهناك يعني دوافع اللي هما كيخليو هذا المستشفى الجهوي باش يكون هو في خانه المنتصرين، ولكن ما غاديش نخليهم ينتصروا. فقد نعبروا امام المحكمه بان هناك عندنا قانون ديالنا، عندنا المسطره ديالنا، عندنا الجريده ديالنا، جميع القوانين ديالنا، لان دفعنا الوثائق كامله للجريده وتعطيو حتى السيد رئيس الجلسه جميع الوثائق، سواء الملائمه، سواء ريجستر كوميرس بالشركه، سواء القانونيه ديال الشبكه الوطنيه، كله دابا امام السيد رئيس الجلسه القانونيه ديالته. والمنشورات الاخوان ديالي فهو داروا اسم جريده صوت الاطلس، ماشي انهم يتداولوا اسم حسن انور بدون ان تعطي مدير جريده. انا مدير جريده بقوه القانون، وانا امين عام بالشبكه الوطنيه بقوه القانون، وهاد الناس خاصهم يهضروا باسم مدير، ما غيهضروش باسم حسن انور. لهذا كاين حوايج اخرين اللي كنتمنى اللي بغى يجي نهار 16 سعود 24 فمرحبا به، واللي بغى يحسس ان هناك انه دعم حسن انور معنويا، ويحسوا بان المواطن باننا كنخدم من اجلكم. فكنتمنى جميع المواطنين اللي كيحبوا حسن انور واللي كيتابعوا حسن انور واللي كيشكروا حسن، كنتمنىكم تحضروا نهار 16 سعود 2024 باش تسمعوا صوت حسن انور امام المحكمه والطريقه باش غيتعامل مع الناس بدون خوف ولا شي حاجه، لان فقط ادافع على المواطنين بدون مقابل، ادافع على صحه المواطنين بدون مقابل.
كنتمنى لاي مواطن اللي يحب حسن انور وكانوا الناس فمرحبا، واللي ما جاش فمرحبا. حنا غادي نشوفوا لنا السيره ديالنا كان ما هي، ولا ناخذوا لا هذه الصفه ديالنا، وسنتابع مسيره النضال ديالنا. فرغم ان كيد الكائدين ورغم الناس اللي كيحاولوا يقزموا بزاف ديال الحوايج، لانه كيعرفوا الشبكه الوطنيه الحكومه تخدم وهي عن طريق الوثائق ما كتغوتش، لان ما غتلقاوش ان الشبكه الوطنيه هنا ولا هنا دايره. لا فيت انا كنقول لك انا ما كنامنش بهذا الغواص، كنامن بالسلوقه، كندعي المسؤول مباشره وانتقدنا امام السلطات المحليه المقدور وامام النيابات العامه مباشره، ما كنحاولش باش ندير. وفي حاله ما كانش الحق بجانب مقتنع مؤمن بالحق، هذيك الساعه غناخذ الاجراءات الممكن، ولكن هذه الساعه امور غاديه بخير. اذا اخواني اخواتي، هذا اللايف تنقول لكم الحمد لله حنا تضامن كلي مع المواطنين اللي قاموا باحتجاج امام المستشفى الجهوي للتعبير عن سخطهم على دوافع يعني الموت المواطنين، كما صرحوا بان جراء الحراره، وتضامن كلي مع الاخت اللي هي بانت في اللايفات، لانك تعبر على ان هناك جات تعبر على داكشي اللي تعرض ليها الوالد ديالو، وشنا هذيك الام ديالها اللي لابسه اللون الابيض. فالانسان كنشوف الطريقه باش كيتعاملوا معها، فهذه المساله استنكرها ونديو بها باسم الشبكه الوطنيه. اذا حنا من اجل ان نكون على قرص وان نكون دائما على قرص. ما يغركمش حسن انور كما قلت لكم تيمشي تيبان لكم عادي بصنوار دار عادي كاع مسوق الراس برا. فانا كنخدم ما هو داخل القانون، انا ما نضربكش انا بالغوات كما قلت لك، كنضربك بالقانون. وحسن انور قوي ولا احد يمكن يهزمه الا بقوه القانون، ما يهزمني الا الله سبحانه وتعالى. كنآمن بنفسي، انا عندي ثقه قويه في نفسي وشخصيتي، لا اهتم بمظهري ولا اهتم بشخصيتي او الطول ديالي او القصار ديالي او الجمال ديالي او القبح ديالي في الناحيه. فانا هذه المساله ثانوي، اعتبر الروح الداخل ديالي هي الجميله، كالروح الداخل ديالي كنآمن بالله سبحانه وتعالى، وكنآمن بان الحق يؤخذ ولا ينتزع بالحق ولا يعطى. اذا سناخذ الحق بالحق باطار الوثائق المبذوله في اطار هذه الامور. اذا اخواني اخواتي، كنتمنى تفاعلوا مع هذا اللايف، كنتمنى تبارطاجوا هذا اللايف. حنا راه ما عندناش هنا كنبارطاجوا على اساس كنتقاضاو فيه شي عمولات، فهذا جروب اللي هو ديال جريده صوت لاش. كنتمنى المواطنين اللي يزيدوا يبارطاجوا باش يوصلوا رسائل الناس اخرين، باش يعرفوا ان هناك تواجد اطار حقوقي نزيه شريف داخل هذا الوطن اسمه الشبكه الوطنيه لحقوق الانسان، وله احترام قوي من طرف جميع المسؤولين داخل الوطن. فنحن نؤمن بالمصداقيه وبالنزاهه، ونحن لا كنقول لكم ما كنسعوش بان ناخذوا شي دعم من اي جهه كيفما كانت، او نسعى الى باش نعمروا جيوبنا ماديا الى غير ذلك، او ناخذوا بروتوكولات ديال السيارات والابهه باش نبانوا المواطن. فنحن غنبقاو مواطنين عاديين كما كتعرفوا. حسن انور ايام كان معكم في ميدان التصويت، هو حسن انور غيبقى هو، ما غادي يتغير ما والو. حسن انور رغم الاسم ديال الامين العام، رغم انه هو مدير جريده، فهذه المساله اعتبر بقدر ما اعتبر انني مواطن صالح اخدم بلادي واخدم شعار الله الوطن المليء. تحيه الاخوه اللي غيسمعوا فينا. اذا ختامه مسك، وهي انني اتضامن مع الساكنه اللي هي احتجت امام المستشفى الجهوي للتعبير على السخط والتجاوزات التي توقع في المستشفى الجهوي بالنار، واتضامن مع كل الشرفاء المناضلين الشرفاء الشبكه الوطنيه تعلن تضامنها. فنحن نحب السلطه ونحب المواطن ونحب كل القانون فوق القوه الوطني الجميع. نحن ما كنضربوا هذا ولا هذا، وانما كنخدموا في اطار القانون كما يقول لك القانون فوق القوه الوطني الجميع. اذا ما نبقاوش نكذبوا على روسنا، وحنا في هذا الزمن الحمد لله جاوز واحد التغييرات فكريه على مستوى النيابه العامه، ولينا كنسمعوا ان هناك محاسبات، رد المسؤوليه بالمحاسبه على مسؤولين كبار داخل هذه الدوله، فهذا شرف لنا. وسمعنا هناك اقصاء مجموعه ديال رؤساء الجماعات، وتم رد المحاسبه ديالهم من طرف السيد وزير الداخليه. فهذه المساله هذه امتياز كبير للمواطنين والتغيير اللي كيوقع داخل المجتمع المغربي. وهناك ايضا شكايات اللي وضعناها ضد يعني باشا ازميس فقط الجواب ديالها، وتم احاله السيد عامل اقليم الحوز المشكور ان شاء الله. كنتمنى باش تاخذ الاجابه ديالها. هناك شكايات اخرى ضد عنصر اللي دار السيد المستقبل الجهوي
نتمنى ان شاء الله باش النيابه تاخذ المجرى القانوني ديالها وتكون كل حاجه في اطار القانون ديالها. اذا الاخوان ديالنا ما نبقاوش نكذبوا على روحنا، ما نبقاوش نجبنوا. لا داعي بالنقد حسن انوار. حسن انوار جاي في الصالح ديالكم، حسن انوار جاي في الخدمه ديالكم، حسن انوار واحد القيت راك تبغيت نعتزل كاع هذا الميدان نعطي كل شيء، ولكن الرسائل ديال الناس المحبين والمواطنين والاخوان ديالنا العطاء كلهم اكدوا على انني خص نستمر. الا ما استمرش يعني هذه الشبكه الوطنيه راه غادي تمشي في حالتها، وغادي تمشي بزاف ديال الحوايج لفائده المواطنين ذوي الحقوق المهضومه. اذا فكرت مزيان وقلت ما غاديش نضيع هذا الخير مع الله سبحانه، مادام كنخدم الله سبحانه وتعالى، ومادام كنمشي نوصل رسائل للمظلومين والجهات المعنيه بالقانون بالحق. فاش نقول لكم فانا مستمر، ولكن كنطلب الدعم المعنوي للناس اللي كيحبونا. اما الناس اللي هم اعداء الله واعداء الوطن واعداء الحقوق اللي كتلقى توجد واحد النقد يعني هو حسن انوار كيبغي يحاول يمرر هذه الجهات المعنيه او الناس في التعاليق ديالهم. فنقول لكم هذوك الصوت ديال الدراري صغار ما عارفينش، ما تعرفوا شكون هو الحقيقي وشكون. انا راه ما كنديرش البوز ولا كنكذب ولا نافق ولا كندير مجاملات ولا باش تزين وجهي قدامك. انا كنهضر معاك وانا كنهضر معاك واقع صريح واضح بكل المعاني. حسن انوار يعني بدون بروتوكولات تيقول لكم ها حسن انوار كما كتشوفوا كل المواطنين تعرفوني. حسن انوار انسان غادي بطريق عادي بموتور عادي، ما عنديش انا هذيك النزعه انني انا راه داخل ديالي بانني انا راه امين عام وناخذ شي الطريقه ديال ابها، ولا انا صحفي ناخذ بهذيك الطريقه ديال الصحافه. شنو حسن انوار ما باغي لا دعم لا بالصحافه لا باغي دعم لا من الشبكه، باغي الدعم ديال الله سبحانه وتعالى ودعوات المواطنين. وانا كما كنقول لكم كنخدم في اطار القانون. اي مواطن تيجي عندي ما كانش قاري وما كانش ما يمكنش نتعامل معاه ولا ما كانش الجماعه اللي قاوي ان خصهم يفهموا الدور ديال الحقوقي اشنو هو اللي كاين. ماشي انا محامي ولا قاضي ولا النيابه العامه باش غادي نفك ليه المشكل ديالو. فانا كنهضر ما هو اطار حقوقي، والحاجه اللي فيها قانون على مستوى الشق القانون الحقوقي وعنده فيها راه كنطلب منه واحد طلب تفويض ودعم مسانده ويجي يتحمل المسؤوليه ديالته في هذاك الشيء اللي غادي يصرح وكيجيليزي. وكندير ملتمس وكندير رجل برجل وكندخلوا الجهات المعنيه اللي عنده فيها الضرر. ما نتسناش مني باش نقول انا سير غدا، لا انا كنمشي معاه برجل برجل وندخلوا عند الجهات المعنيه ونشوفوا المسائل من بعد هذيك الساعه كتعطى المحامي ديالو هو اصلا وكنديروا تفويض وكتمشي الامور ديالو وكنمشي حسب العمل الاخر. هذا هو الدور ديالي. ما عرفتش انا كيفاش غادي ندير لكم، كيفاش غادي نشرح لكم، كيفاش العمل علينا ما نشرح لكم علينا. وكنلقاو اعداء الله الامه اعداء المصداقيه خاصه مدينه السماره، لان لقيت ناس ما عندهم حتى علاقه بحسن انوار، ما كانت يعرفوه ما عاشرين وما حتى حاجه وناضوا تيهضروا عليه. ويعني ما فهمتش انا كيفاش كتهضر على واحد الانسان ما عنده حتى علاقه بكم. انا جاي فقط من اجل القضيه الوطنيه، وجيتوا نتوما وليتوا كتنتقدوا حسن انوار، وليتوا كتدخلوا لي في المسائل الخاصه، وليتوا واحد هذاك السماره بليس ولا كيهضر في اطار ان المستشفى الاقليمي وتهضر بانه انا ما درت بك حتى شكايه. الشكايه دارت بطرف المستقبل الاقليمي ديال الشبكه هو اللي دار ديك الشكايه. اما انا لو بغيت ندير ديك الشكايه كاين ما ندير كما نحتاج عندي الطريقه ان شاء الله باش غنوصل الرساله، ولكن انا ما يمكنش انا ندخل في واحد المنطقه لان ما عارفاش، وخاصه الربيب ما عارفش انا المشاكل ديالو. اذا عندنا منسق اقليمي عارف هذه الامور والساكنه ديالكم هو له كان الصلاح اللي ياخذ اللي يعجبه. اما كلمه الانفصاليين وتركبوا على القضيه انني قلت لكم الانفصال، لو كنت كنعتبركم انفصال ما نجيش على السماره ولا غيرها. انا اعتبركم بالعكس ناس كتقولوا الخير، ولكن كنقول هناك بعض الانفصال لان الانفصال ديما كتخرج بلساني لان جاء على اساس انفصال اللي كيأيدوا الرادي الليلي اللي كيأيدوه في المقالات ديالو في المنشورات ديالو كيحاولوا ينشروا فتنه وكيحاولوا هذوك هما اللي كنقول لهم انا انفصاليين. اما الناس اللي هما خيرين الناس اللي كيحبوا الوطن والناس راه معروفين، ما نبقاوش نركبوا الاحداث الخاويه. حسن انوار ما عندكم ما تصوروا منه لا نتوما لا غيركم، سيروا في طريق الله سبحانه وتعالى والتزموا بالمبادئ الوطنيه اللي كما كتقولوا نتوما حنا وطنيين. يا ساكنه الربيب راه عندكم السي عبد العالي الربيب، عندكم السي عبد العالي الرياض، تحاولوا معاه تحاوروا معاه، عطوه النقاط السلبيه اللي عندكم، ريحونا ان نتوما هذه الطريقه اللي كديروا عمر شي واحد غيستقبلكم سواء السلطه المحليه سواء. لان علاش خرجتوا النقاط الاساسيه اللي ممكن غتمشيو ليها، وهي انكم خاص تعاملوا بطرق سلميه، ما تحاولوش تسدوا الناس اللي يجيو مناضلين كيخدموا على القضيه الوطنيه وتركبوهم تهم اخرى. حنا ما جايينش على حسابكم باش تقولوا حنا جايين الشبكه الوطنيه على الربيب، نتوما دخلتوا شعبان مع رمضان. واش انا جاي على نقطه وجاي انا لكم نقطه باش تعرفوا الكلاخ
ديالكم وتغيروا يعني الافلاس الفكري ديالكم. انا ما كنعلمكمش في هذه النقطه، وانما كنقول لكم نتوما ما وظفتوش السي حسن انور جاك، كنعلمكم بالطريقه المثلى. مادام كاين عندكم منسق اقليمي ديالنا هو والساكنه ديالكم المنطقه، حاولوا تواصلوا معه بالطريقه السلميه وديروا واحد الاجتماع سلمي وشوفوا النقاط السلبيه ونعالجوا بلاتي. الحاجه اللي كتجيب العنف عمرها ما غادي دير شي حاجه ايجابيه، العنف تيجي مع العنف. اما اللي كنتو سلميين ومتفتحين وبغيتوا تعبروا على المشاكل ديالكم والنقاط اللي خاصكم، خاص تعمروها بطريقه معقوله. انتما كتقول هبه الملكي، بالفعل راه هبه الملكي شكون تيفعلها؟ راه كيفعلها عامل اقليم السماره. راه هذا العام اللي كنشدوا فيه وتعايروا فيه وتسبوا فيه وكتقولوا حنا يعني مبيوعين مشري، راه هذا العام لو كان عنده نقطه سلبيه صغيره كون وحيدو. واش ما كاينش استخبارات، ما كاينه يعني الامن، ما كايناش الداخليه، ما كاين حتى شي حاجه. يعني خص تعرفوا هذه القضيه، لان هناك عامل السماره فهو في موقع قوه بعد الله سبحانه وتعالى. لو كان في موقع ضعف فكان هو يتم اتخاذ القرارات ضده. اذا السلطه عارفه، الاستخبارات عارفه، مسؤول الجهات الاكبر في الرباط عارفين. اذا خص تعرفوا بان هذه الامور فهي واضحه الاخوان ديالنا، واضح. ما نبقاوش نكذبوا على رؤوسنا، ما نبقاوش نديروا شي حوايج اللي ما كاينينش. اذا تنتمنى من الله سبحانه وتعالى باش نكونوا عند حسن الظن منكم ونحبوكم وتحبونا وتساعدونا في طريق الخير، ونكونوا ديما في مستوى التطلعات ديال الناس اللي كيحبونا والناس اللي تيواكبونا عبر هذا الاطار الشبكه الوطنيه حسن. وفي اطار جريده صوت القص فنحن غنبقاو ديما راه الاشاره ديالكم ونراجع كل ما هو يتعلق بالقانون وبالمعقول والمصداقيه والى غير ذلك. اذا احييكم واحيي شرفاء المناضلين بالنار واحيي شرفاء المواطنين في كافه ربوع المملكه المغربيه، واتقدم بالتهنئه الخالصه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله مره اخرى ومره اخرى بالتربع على عرش اسلافه ذكرى 25. كنتمنى تكون عليه وعلى مولاي العهد والامين مولاي بالصحه والسلامه. ايضا ونهنئ المنتخب المغربي لكره القدم على يعني الفوز على الامريكان والصعود الى دور النصف، وكنتمنى ان شاء الله الانتصار على اسبانيا حتى يحققوا الامنيه وهي النهايه ان شاء الله، ونحصلوا على ميداليه ذهبيه ونكونوا في المستوى التطلعات ديال الشعب المغربي. ونكونوا ثاني ايضا نعطيو واحد النقطه للجاره الجزائر بان المنتخب المغربي راه في المستوى، رغم ان الانتقادات رغم ان كتأولوا حوايج اخرين، فنحن غنبقاو ديما عند القرص. والشعب المغربي ديما هو شعب متلاحم، رغم ان تكون اي ازمه كيفما كان فنحن متلاحمون وراء صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصر الله. نحن دائما نؤمن بالامن والاستقرار في بلدنا، ونتمنى الاخوان يعني ان تكونوا بخير. وشكرا لكم على متابعتكم هذا اللايف، وتحيه لجميع المسؤولين في اقليم الزلال، وتحيه السيد العام الاقليم الزلال. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى باش تكون الرساله ديالنا واصله ليه، وان شاء الله يرسل شي لجان لهذا الدوار اي توحي باش ان شاء الله تكون هاد الناس يتمتعوا بما يتمتعوا غيرهم من ساكن الجبال من الرقي والازدهار. لان لاحظت واحد الملاحظه، مريض مسكين ما كاينش يداو في الاخر توفى، يعني حالات خص تعيشوها وتشوفوها اللي عشنا حنا. ولهذا كنتمنى الاخوان ديالنا كاع اللي كيتابعونا عبر هذا اللايف مباشره الصحه والسلامه. وشكرا لكم. اليوم كما كنقولوا اليوم السبت 3 شهر 8 2024. نتمنى لكم ديما تكونوا بخير. حسن انوار ديما غتشوفوه عادي، ديما غتشوفوا بسرقافه ديال 5 دراهم، ديما تشوفوا سروال ديال 50 درهم، قميجه ديال 10 دراهم، ديما غادي لابس عادي، موطور عادي، عمر ما يحس راسو انه راه عنده شي صفات. الصفه ديالي وهي الحب ديالي الله سبحانه وتعالى والرضا ديال الله سبحانه وتعالى ورضا شرفاء المناضلين هذه البلد علينا حنا، ودعواتكم نتوما هما اللي غادي باش كنمشيو، والشكر ديالكم هما باش كنمشيو. شكرتونا فنحن غاديين في الطريق، ما شكرتوناش فنتمنوا ان شاء الله نشوفوا علاش ما شكرتوناش ونصححوا الاخطاء ديالنا باش نزيدوا قدام. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم السيد حسن انور الامين على الشبكه الوطنيه حسن ومدير جريده صوت القص. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.